أستاذ أسلم، والله موضوعنا كان، ثواني أقول لك بص. موضوعنا كان على جنابة الصحابة في بيت السيدة عائشة، احتلام الصحابة في بيت أم المؤمنين. هل مستعد اسمع ندخل اسمع في الموضوع؟ اسمع، أني ما جئت لكي أناقشك أو أناظرك. لكن شو؟ اسمع ولا تقاطعني. اعلم يا تعيس بإذن الله عز وجل أن آخر ما ستراه سكين موحد ومؤخرتك بإذن الله عز وجل. فأنت مرتد لعين، أنت أكثر من النصارى وأكثر من اليهود. فبإذن الله عز وجل، بإذن الله عز وجل، بإذن الله عز وجل، الله عز وجل راح يمكننا من رقبتك يا كلب. أنت طيب تمام. تتكلم بهذا الأمر وتطعن. اسمع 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 كم. اسمع. بإذن الله، وهذا الفيديو سجلها وانشرها وشوف، وقول هذا المسلم الإرهابي هددني بالقتل وبالذبح. احنا ديننا نتقرب إلى الله عز وجل بدمائكم، بدماء أمثالك من النصارى ومن اليهود ومن الرافضة ومن والاكم ومن سار على نهجكم. يا كلب، انت من تطعن بالنبي عليه الصلاة والسلام، انت تقوي ايمان النبي، فما انت الا كلب ينبح. وهل يضر الشمس اقزم تبت يداه يا تمام ناطح الجبل. شيخنا، بس لا، أنا عندي تعقيب صغير. لما تقطع راسي يبقى حطها جنبي عشان ما أقومش بالليل أقعد أدور على دماغي وكده يعني، لو عوزت أشرب حاجة يعني أو كده. المهم يا شيخنا، تقدر تدافع عن أمك عائشة وتثبت لنا لماذا الصحابة كانوا يحتلمون في بيت عائشة؟ هذا كذب، هذا كذب وزور منك يا لعين، تدليس حديث على صحيح. ام المؤمنين عائشه رضي الله عنها. انت اسمع اسمع، ايش قد ما تنبح، ايش قد ما تنبح. فامثالك كثيرون، امثالك كثيرون انتم. لا تشوفني لا صحيح مسلم ولا صحيح البخاري. اسمع اسمع، لا شوف، لا تشوفني الحديث. اسمع، ايوه، بس يعني انت مش قادر تدافع عن امك عائشه؟ اني اصغر، اني شنو حتى ادافع عن ام المؤمنين عائشه رضي الله عنها؟ طيب الله عز احنا وجل دافع عندنا، عنها. اسمع اسمع لا اسمع اسمع اسمعني بس، اسمع لا لا، اسمع ثواني شيخنا. اسمع. احنا عندنا اني احاديث قلت بتقول ان الصحابه انا ما كانوا جيت اناقشك. يحتلمون في بيت عائشه. انا ما جيت اناقشك، انا ما جيت اناقشك. اه. دقيقة، دقيقة، طيب اثبت لنا ليه دقيقة، الصحابه كانوا يجنبون في بيت امك عائشه، اتفضل. دقيقة. تمام. صحيح مسلم حديث 626 عن عبد الله بن شهاب الخولاني قال: كنت نازلا على عائشه فاحتلمت في ثوبي فغمستهما في الماء، فرأتني جارية لعائشة فأخبرتها، فبعثت إلي عائشة فقالت: ما حملك على ما صنعت بثوبيك؟ قال: قلت: رأيت ما يرى النائم في منامه. قالت: هل رأيت فيهما اسمع شيئا؟ اسمع قال: اسمع لا. اسمع اسمع اسمع، كنت احضر كم كلب من كلابكم. اسمع اسمع اسمع، اني ما قول. جيت اناظرك. انت رجل مرتد. انت دمك انجت من الدم النصراني، دمك انجت من الدم النصراني. احنا بدين الله عز وجل، بدين الله عز وجل نتقرب الى الله عز وجل، ندخل الجنه باذن الله عز وجل بدمائكم. م. سمعت؟ فانت لا اسمع تطلع تحكي ورا شاشه ورا موسكو ما اعرف شنو. اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم، ان لم شوف، ان لم تتب قبل التمكين عليك فاخر ما ستراه سكين موحد ومؤخرتك. سكينة انتم واحدة. تبيعون. اسمع، سكينة واحدة. سك... حتى ما نذبحك بالسكين حاد، نذبحك بالسكين مثلم بارد. يا كلب، طيب تمام. يا نجس. طيب يعني سكينة واحدة، سكينة واحدة ولا سكينتين؟ يا شيخ أسلم. انت الكاتب. نعم، الاسلام الله عز وجل يقول: واعدوا لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
أنتم أنجس الخلق على الله عز وجل، أنتم أقذر من الخنازير والقردة، عليكم لعنة الله. طيب شيخنا دلوقتي برضو نرجع لموضوعنا. اسمع حتى أكون أمك عائشة اسمع بنص لا، أنا القرآن. قلت لك أنا ما أناظرك، أنا ما جيت أناظر، أنا جيت أتكلم. انت جاي تدافع عن امك عائشه. القران الكريم يقول النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم وازواجه امهاتهم. فانت امك عائشه، أنا فاحنا عايزين نعرف ليه كانوا يجلبون في بيت امك عائشه. اتفضل. خسئت. اهو. انت اسمع، اني اسمع اني عن اصغر عبد من انا الله دافع عن بن ام المؤمنين عائشه شهاب رضي الله عنها. الخولاني احتلم في بيت اقول السيده لك عائشه ليه؟ هو ده السؤال. ليه كان اقول لك بيحتلم يا اقول لك شيخنا؟ انت اقول لك دقيقه راح ارد على كلامك. انت يا كلب، من تنام بحضن امك، ما من تنام يم امك ما تحتلم يا كلب. الاحتلام شنو الاحتلام؟ طيب خلصت؟ انت اسمعني من تنام تروح من تنام بيت، بس انت اهلك مسلمين. انت يلي معود تروحي نورا على ابوك لابد يطلع وراك شمينا بنت النعال كلب يعني. طيب انا جيت لو اقول لك السؤال هذا صعب الكلام. يا شيخ اسلم خلينا نغير انا السؤال يا ما عمي. اقول اناظرك لك انا ما جيت اناظرك، انا جيت اهدد. طيب هددت ايه. خلاص. والايام بيننا. طيب انت ما دافعتش عن امك. كده كده امك عائشه عاهره بنص كتبكم. اثبت لنا انها مش عاهره ودافع عن امك عائشه. خسئت يا تعيس. خسئت يا حديث صحيح. تعيس. حديث صحيح. لا تسوق الامور بغير سياقها. انت امثلك الدجال، انت دجال، انت رجل نجس، عقلك مريض، عقلك نجس، فلهذا تحمل الامور على غير سياقها. انت طيب وقساوستكم من لف لفكم. اسمع، الايام بيننا. انا راح اطلع لان انا ما اجي اناقشك، يعني انت مش واتمنى من الله هتقدر عز تدافع عن وجل، امك عائشه. مش هتقدر تدافع عن امك عائشه. اتمنى من الله عز وجل انه يمكنني منك. طيب ما تجيلي يا شيخنا. طب ما تجيلي. ما تجيلي. تعالى لي. اصبر. تعالى لي انا. ما تجيلي روسيا. اصبر. ما تجيلنا يا شيخ روسيا. تعالى شرفني في روسيا. اعزمك على قهوه وبتاع وكده يعني. راح ندوس تجيلي على روسيا. راس هذا الكلب يا راح اطلع اني. فانت كلب نجس. مالك؟ اول ما سمعت اسم روسيا شخيت على نفسك ليه؟ عارف عمو فلاديمير بوتين ايده وانا من طرشه؟ هنا ها؟ ادعوك. عارف بوتين ايده طرشه؟ ها؟ بوتين بيقطع الحاجات. بوتين روح. Lord, we praise you with the days we have, whether they turn out to be good or bad. Today I woke up singing, thinking of your wondrous plans. I love the way you save me, lifting me with mighty hands. It's easy to fall